لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. اليوم راح اسوي لكم باقلة بالدهن، باجلة مو باقلة، باجلة. هسه عندنا هنا جبنا قواطي التونسة. هسه ايش راح نسوي؟ اشوف لكم الطريقة مالتي، اطيب باقلة بالدهن. نطق القواطي، وهاي فتحنا الباجلة، وهاي فتحنا القواطي. اول خطوة نحط الباجلة بجدرية، ونحط القوطية الثانية، وهاي القوطية الثالثة. خلي لها شوية مي، شوية ملح. هنا عندنا ليمونة نعصرها. عندنا هنا بصل راسي راح نفرمه. نظفنا البصل. هنا عندي 3 طماطم والبصل فرمناه كملناه. هسه راح نبلش نقلي البصل. شوية زيت، شوية بصل، نسلي حصى. كملت عندنا الباجلة. هسه راح نثرد. هنا جهزنا الخبز، هسه راح نثرد. عندي البصل حمس. هاي كملنا ثرد الخبز. كملت عندنا الباجلة، نحط الخبز. هاي شربنا الثريد بالباجلة، هسه راح نحطه بالماء. وهنا كمل عندنا، هسه راح نحط شنو؟ البيض. هذا البصل كمل عندنا، نحط شوية من عنده على الباجلة، شوية على الباجلة. هنا عندنا البيض، هسه راح نطقه ويا البصل. هاي حطيت 5 بيضات، شوية ملح، ونحطها على الدهن. نصه صار خبط ونصه صار عيون. شنو رأيكم؟ وهاي الطماطة شوية ملحات. عليكم الله، مو تسوى أطيب أكلة وأخف أكلة، وهاي راح أتغدى بيها، مو ريوق، غدا غدا. وهاي الزلاطة. كمل عندنا البيض، طبعا ما صار حيل عيون لأن شلون صار شوية طقت. وهاي البيض. وهسه نجي نعصر الليمونة. ليمونة أكلة توب. وهنا عندنا البصل، نحط بصل. وشنو رأيكم بيها؟ هاي آخر إنجازاتي العظيمة. وألف عافية. يا ريت لا تنسون اللايك والاشتراك، نستمر مزيد إن شاء الله من الفيديوهات. وطبعا اللايك والاشتراك يفرحني هواية ويساعدني إني أقدم فيديوهات أحسن وأفضل بعد، يعني أطور من فيديوهاتي إن شاء الله. بدعمكم إلي أنا أفرح كلش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء. كانت بس بصل. أكلة الباجلة رهيبة. شوفوا شلون وجوز العظامة اللي قاعدين وياي. شنو رأيكم؟ يا هلا ويا مرحبا وبالعافية. قولوا لي الله يعافيك، شبيك؟ الله يعافيك. ما يردون، أهم شي عندهم الباجلة ياكلونها.